هذه سطرته التنسيقيه هو مسيرتين على مستوى كل من مدينه إنزكان ومدينه الدار البيضاء. هذه المسيرتين هما مسيرتين سلميتين كما عهدنا الاساتذه، لكن نتفاجأ انه تم عسكرة المدن، عسكرة إنزكان وعسكرة الدار البيضاء. المدينتين أصبحا شبه عسكرية، لا لشيء إلا لأن أستاذ كان في الجبال، أستاذ كان في الصحاري جاي باش يقول نريد إدماج في الوظيفة العمومية، نريد حقوقنا. نقول لهم أن التنسيقية الوطنية الأساتذة الذين فرض عليهم التعاقد مستمرة في برنامجها النضالي إلى حين الإدماج في أسلاك الوظيفة العمومية، ولا شيء من غير الإدماج في أسلاك الوظيفة العمومية. جميع الحوارات وجميع الوعود اللي كانت وعود زائفة. حنا خارجين كأساتذة من أجل مدرسة عمومية مجانية اللي كتهدف هذه الدولة بالخصوصة ديالها، من أجل إدماج الأساتذة، من أجل حق أبناء الشعب المغربي في وظيفة قارة، أنهم يبنيوا يحققوا الأحلام ديالهم. نشدوا على أيديكم كمنابر إعلامية، نقول لكم أن المساندة المعركة ديالنا هي مساندة شريفة، نحييكم عاليا وتحية نضالية. لطيفة مخلوفي، عضوة لجنة الإعلام الوطنية والموسيقى الجوية لسوس ماسة، كتجي هذه الخطوة النضالية اللي هي داخلة في البرنامج الوطني ديال التنسيقية المفروض عليهم التعاقد. حنا نازلين اليوم من خنيفرة بني ملال، درعا فيلات، مراكش اسفي، الجهات الصحراء بما فيها الداخله وما فيها العيون وما فيها كلميم، نازلين حاجه وحده باش نقولوا اليوم لا للتعاقد نعم الادماج في اسلاك الوظيفه العموميه. الدوله اليوم كتواجهنا بواحد الشكل اللي هو كنقولوا بانه دموي بوليسي كيأكد على ان المشكل راه ماشي مشكل كما كنقولوا ديال طوارئ صحيه. الاشكال هو ان الدوله اليوم باغا تقمع، وكانت كتقمعنا قبل الكوفيد وقتلات بواحد الشيء قبل الكوفيد ومازال كتستمر في النهج ديالها. حنا كنقولوا الدوله اليوم حنا اليوم عندنا مطالب واضحه. المطالب ديالنا راه ما تستدعيش تفويضات البوليس والزراور، تستدعي اجابه من عند وزاره ديال التعليم باعتبارها الوصيه على القطاع ديال التعليم. حنا اساتذه ماشي مكاره وماشي قطاع طرق وما جايينش نخربوا، كنحتجوا بشكل سلمي والشارع ديالنا من حقنا اننا نستعملوه ونحتجوا فيه، ولكن الدوله اليوم كتواجهنا بهذا الاسلوب هذا. حنا كنقولوا حاجه وحده اليوم، حنا ما خايفينش نهائيا وعندنا مطلب واضح ومشروع. حنا ولاد المغاربه وغنبقاو صامدين على المطلب ديالنا، وكنقولوا اليوم لساكنه إنزكان راه نزلنا عندكم لان هذا المطلب كيعنيكم كساكنه كمغاربه، كيعنيكم هذا المطلب هذا. وكنناشد الجميع ما في احزاب ما في نقابات ما في جمعيات كلهم انهم يلتفوا حول هذه المطالب هذه، لانها مطالب ديال الشعب ماشي غير مطالب ديال الاساتذه، وما خايفينش وغنصمدوا على المطالب وندد بهذا النوع تاع في حق الصحه ديالنا. اساتذه مضروبين ولومبيلوس ما كايناش باش تشوفوا بان الدوله ارخص حاجه عندها هي الصحه ديالنا. حنا صامدين وما خايفينش نهائيا، ومطلبنا واضح لا غبار عليه. وعاشت التنسيقيه الوطنيه صامده ومناضله. انا اليوم كاستاذه متضامنه مع الاساتذه الذين فرض عليهم التعاقد، انا اليوم هنا لتجسيد كلمه الحق ولأقول ان مخطط التعاقد هو مخطط سيهدف بالاساس المدرسه العموميه، وامثل الشغالات التعليميه دفاعا عن كرامه الاستاذ وعن حقه في المساواه مثل باقي الاساتذه في الترسيم. واقول من هذا المنبر ما لا ياتي بالنضال ياتي بمزيد من النضال. نقابه وطنيه الجامعه الوطنيه للتعليم التوجه الديمقراطي حاضرين اليوم في هذا الشكل النضالي الراقي ديال التنسيقيه الوطني للاساتذه الذين فرض عليهم التعاقد، استجابه لنداء المكتب الوطني الداعي الى الحضور المكتف ودعم ومسانده زملائنا المفروض عليهم التعاقد في هذه المعركه النضاليه من اجل اسقاط هذا المخطط التخريبي للوظيفه العموميه. وايضا ايمانا منا بان معركه اسقاط التعاقد تحتاج لواحد نفس طويل وتحتاج لانخراط الجميع، ليس الاستاذ فقط وانما جميع المكونات بما فيها الاسره بما فيها المجتمع المدني بما فيها النقابات الاحزاب، كلهم معنيون بطبيعه الحال كلهم معنيون بالنضال من اجل اسقاط هذا المخطط اللي كيستهدف بطبيعه الحال المدرسه العموميه وكيستهدف الوظيفه العموميه والتفكيك ديالها ودفع الشغيله التعليميه وابناء الشعب المغربي الى البطاله والى عدم الاستقرار في الشغل. وماذا ننتظر من استاذ ولا من موظف غير مستقر مهنيا؟ ما هو العطاء الذي ننتظر منه ان يقدمه لابناء شعبنا ولفلذات اكبادنا؟ وتحيه لكم. نضاليه لكافه الاساتذه والاستاذات المفروض عليهم التعاقد، وتحيه نضاليه كذلك لجميع الهيئات الحقوقيه وكذلك النقابات التي اتت لمسانده نضالات الاساتذه المفروض عليهم التعاقد.
التعاقد. وتحية كذلك للمنابر الإعلامية التي أتت اليوم من أجل تغطية بعض يعني صور ما يعيشه الأستاذ المغربي، خاصة الأستاذ الذي فرض عليه التعاقد. اليوم كما كتشوفوا أننا جينا اليوم يعني لتلبية لنداء التنسيقية الوطنية للأساتذة الذين فرض عليهم التعاقد، من أجل أن نقول لا للتعاقد، من أجل أن نقول لا لخوصصة التعليم، لا لخوصصة الوظيفة العمومية، ولا كذلك لتخريب الوظيفة العمومية وتخريب مجانية التعليم. وكما تلاحظون أننا يعني جينا هنا بغينا نطالبوا بالحقوق ديالنا، بغينا نوصلوا الصوت ديالنا، وكنتفاجئوا بهذا الإنزال الرهيب ديال قوات القمع المخزنية التي أتت يعني جاءت بدريعة أنه يعني هذه الشيء ديال البروتوكول الصحي والحظر الصحي، ولكن أنه يعني خبايا ديال هذا الشيء كامل ماشي هذا الشيء، وإنما جاءت يعني لنسف نضالات وقمع نضالات يعني الشغيلة التعليمية يعني في خصوص أو في شخص الأساتذة الذين فرض عليهم التعاقد. وبالتالي نحن صامدون ولن نتنازل عن حقنا في الإدماج في أسلاك الوظيفة العمومية، وسنبقى متشبتين يعني غنتشبتوا بهذا الحق ديالنا الذي هو حق مشروع، يعني حق مشروع لكافة أبناء هذا الوطن الحبيب وكافة يعني جميع شرائح هذا المجتمع الجريح. وتحية نضالية لكم جميعا.